Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله غنكملو la deuxième partie في les alcènes. كنا بدينا la préparation des alcènes. قلنا on peut préparer un alcène à partir d'un alcane ou bien un alcool tertiaire ou bien un alcyne. دابا غنشوفو كنا شفناهم في la vidéo اللي من قبل. دابا غنشوفو la réactivité des alcènes. Alors عندنا يعني كيفاش كيتفاعل هاد الالسين هذا، comment il peut réagir. هاد الالسين ديالنا تيتحول لنيوكليوفيل، هاد لي دوبليزون كتولي بحال نيوكليوفيل كتاتاكي لي سيت الكتروفيل. هادي كتسمى البروميير ايطاب اللي غندرسو كتكون لاديسيون. هادي لا بروميير بارتي اللي هي لاديسيون هي فاش كتكون عندنا اون دوبليزون من بعد لا رياكسيون كتولي اون سامبل ليزون، هي العكس ديال ليليميناسيون كتكون عندنا اون سامبل ليزون وكتولي دوبل ليزون. كنا شفناها في لا فيديو اللي من قبل. الوغ غندرسوا لا بروميير بارتي اللي هي لاديسيون، من بعد غنشرح لكم لوكسيداسيون دي زالسين. لو بروميير كا ديالنا هو عندنا واحد لالسين كنديروا لاطاك بالهيدروجين، وديما قلنا الهيدروجين كيكون معاه واحد الكاتاليزور ما تيكونش بوحدو. الوغ يعني H2 كتكون عندنا H دونك واحد لو واحد هيدروجين كي اتاكي هاد لو كربون و لوطر هيدروجين كي اتاكي لوطر كربون كيولي عندنا الكان. داكوغ عندنا من الالسين ولا عندنا الكان بلاديسيون كيما شفنا هنايا عندنا لا دوبليزون ولا سامبليزون. غادي نشوفو لو دوزيام كا. عندنا واحد الالسين درنا له لاطاك بواحد ليدغاسيد. ليدغاسيد هو فاش يكون عندنا واحد لالوجين معاه الهيدروجين، هو ليدغاسيد. هنا كنديروا واحد لا ريغل دو ماركوفنيكوف، خاصكم تعقلوا عليها مزيان. اشنو كيقول هاد ماركوفنيكوف؟ هو الهيدروجين حيت عندنا هنايا دو كربون، ها واحد ها جوج، ديما كنديروا لاطاك لهاد لي كربون ديال لا دوبليزون. هاد الاش هذا كي اتاكي لو كربون لو موان سبستيتوي او لا لو بلو هيدروجيني. عقلوا عليها، سوا تستعمل لو موان سبستيتوي او لا لو بلو هيدروجيني. دونك هنا عندنا لا موليكول سيميتري، دونك واحد لو اش غيجي هنا و اكس غيجي في لوطر كوتي، ولكن راه ماشي ديما كتكون سيميتري. غنعطي واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل عندنا سي اش 3 سي اش 2. داكوغ عندنا هادو هما لي كربون ديال لا دوبليزون، نديروا له لاطاك ب اش بي ار. هنا عندنا اش اكس اون جينيرال عوضناها الاكس بالبروم، دونك درنا لاطاك بالاش بي ار. اشنو كتقول؟ غنطبقوا القاعده ديال ماركونيكوف. اشنو كتقول بان الاش كي اتاكي لو كربون لو موان سبستيتوي. هانتوما كتجيو لي كربون ديال لا دوبليزون، هذا هو لو موان سبستيتوي. عنده اش وعنده اش، هذا عنده الاش وعنده هذا عنده غير الاش. داكوغ دونك اولا لو بلو هيدروجيني. الا ما فهمتوهاش بالموان سبستيتوي ديروا لو بلو هيدروجيني. هذا الكربون هذا كاينين فيه جوج ديال الهيدروجين، هذا فيه غير واحد، دونك الاش كي اتاكي لو كربون لو بلو هيدروجيني والبروم كي اتاكي لوطر كربون. دونك هنا كيجي الاش، هنا كيجي لو بي ار كما كتشوفوا هنايا لاطاك بالاسهم. انا كنت كندير واحد لا ميثود واحده اخرى اللي هي ديال لي زيفي اندكتيف. كنقول بان هذا عنده ليفي اندكتيف كبير حيتاش عنده بلس اي ديال هذا عنده بلس اي غير ديال الهيدروجين، دونك هذا غيكون شارجي بوزيتيفمون وهذا يكون شارجي نيجاتيفمون. كندير الالكترونيغاتيفيتي اولا البولاريزاسيون. هذا كي مشارجي بوزيتيفمون وهذا مشارجي نيجاتيفمون، دونك لو اش غي اتاكي لو موان ولو موان غي اتاكي، وهنا لو موان ديال بي ار غي اتاكي لو سيت. يعني ديما لو بلس كي اتاكي لو موان ولو موان كي اتاكي لو بلس. يعني ممكن تحفظوها بهاد لا فاصون هادي، او ممكن ديروا لا بولاريزاسيون. الا كنتو فاهمين مزيان البولاريزاسيون لي زيفي اندكتيف طبقوها. اذا ما كنتوش فاهمين لي زيفي اندكتيف غادي تطبقوا هاد القاعده ديال ماركونيكوف، هي راه بحال
كتمشي ديما الاش كي اتاكي لو موان سبستيتوي او لو بلو هيدروجيني. كتاخذ الكربون ديال لا دوبليزون، كتشوف اين هو لو بلو هيدروجيني. هذا الكربون هذا نتوما كتشوفوا هذا الكربون هذا فيه جوج ديال الهيدروجين substitué par 2 hydrogènes. هذا فيه واحد الهيدروجين. دونك الاش غي اتاكي هاد لو سيت هذا، والبي ار غيمشي لوطر كوتي. داكوغ، كتولي لنا CH3 CHBr CH3. ها هو الاش، شفتوا لاطاك فين داروا هنايا. دونك هنا CH3 هنا البي ار. هذه هي الماركونيكوف. كاينه الا كان عندنا في واحد لوكا ديال B2H6 هذا كتكون اونتي ماركونيكوف. دابا غنشوفوها في شي اكزامبل من بعد ان شاء الله. كتكون اونتي ماركو، يعني لو موان كي اتاكي لو موان و لو بلس تي اتاكي لو بلس. هذيك اونتي ماركو العكس ديال لوبوزي ديال ماركو. ولكن دابا في هاد ليكزامبل هذا عندكم ماركونيكوف، خصكم تفهموها مزيان وردوا ليها البال. كما قلت لكم هنا كتاتاكيو الاش كي اتاكي لو موان سبستيتوي او لا لو بلو هيدروجيني. هما راه بحال بحال، حفظ وحده فيهم وطبقوها. وإلا كنتو فاهمين مزيان لي زيفي اندكتيف غادي تشوفينا هو لو سيت اللي كيكون بلس ولو سيت اللي تيكون موان وديروا لاطاك. حيتاش لو اش هنا كياخذ البلس. هاد دلتا بلس هي لا شارج بارسيال، حيتاش الكومبوزي اولا لاتوم ديالنا فاش كتكون دايره ليزون مع اتوم اخرى لا شارج ديالها كتكون تتسمى شارج بارسيال، كنرمزوا لها بدلتا. اما ملي كتكون بوحدها مثلا هذيك الاش بلس هذيك لا شارج ليبر ديالو، حيت الا فككنا هذا غنلقاو اش بلس بي ار موان. داكوغ، دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الماركونيكوف. بالنسبه للتروازيام كا عندنا واحد لالسين كنديروا لاطاك بالديزالوجين. ديالوجين هو اللي فيه جوج ديال الالوجين اكس اكس، يعني دوبل الوجين، سوا البي ار سوا الكلور سوا اليود. وكتكون سيت اون ترانساديسيون، يعني حيتاش هنا عندنا لي كاربون ديال لا دوبليزون غي واحد الاكس غي اتاكي هاد لو كوتي واكس الاخر غي اتاكي هاد لو كوتي، ولكن غادي تكون ترانساديسيون كتكون اونتي، واحد كيلصق هنا والاخر في لوطر كوتي. هادي سو سون دي ريزون ستيريك، يعني باش تكون حيتاش هاد الالوجين عندهم واحد لا ماس تري غروند. دونك بوغ اسيوري لا ستابيليتي كنديرو واحد كيكون في هاد لو كوتي واحد كيكون في هاد لو كوتي باش تكون لا موليكول ديالنا ستابل. ما كنديروهمش لا ميم كوتي، كنديرو واحد في هاد لو كوتي واحد في هاد لو كوتي. سي اون ترانساديسيون. عقلوا مزيان، الا كان ديالوجين كتكون ترانساديسيون باش نحافظوا على التوازن ديال لا موليكول، حيت هادو عندهم اون غروند ماس هادو. داكوغ، المهم نتمنى تكونوا فهمتوا بهاد لا ميثود هادي، وان شاء الله غادي نكملوا على لي رياكتيفيتي ديال لي زالسين. غادي نديرو في لا فيديو الماجيه غندير لوكسيداسيون ان شاء الله، كتكون بالكا ام انو 4 سوا ديلوي سوا كونسونطري. المهم غادي نشوفوا لي زيكزامبل ونحاولوا نخدموه توا بطريقه مبسطه. واللي ما فهم شي حاجه كما قلنا من قبل يخليها في كومونتير، ان شاء الله نحاولوا نشرحوها من بعد. ميرسي، بون كوراج.